مرحبا يا أصدقائي، هيا بنا نتجول في المزرعة ونتعلم أسماء الطيور والحيوانات ونسمع أصواتهم. بقرة، كاو، كلب، دوج، بطة، دج، حمار، دونكي، عصفور، بير، ديك، روستر، خروف، شيب، حصان، هورس، قطة، كات. وبكده يا أصحابي يا حلوين خلص الفيديو بتاعي النهاردة. أتمنى إنكم تكونوا استفدتوا من الفيديو وعرفتوا أسماء الحيوانات وأصواتهم إزاي، وعرفتوا النطق بتاعهم بالإنجليش كويس. ما تنسوش تحطوا اللايك والشير والسبسكرايب، واستنونا في فيديوهات تانية كتير. أحلى مع رحمة.